السلام عليكم. معكم الدكتور محمد الملا. لحظات الولادة المفروض تكون مليانة فرح، مليانة حب، بداية جديدة، صح؟ بس الحقيقة مو هيك دائما. في كتير أمهات بعد الولادة بيحسوا بالحزن وبثقل كبير وبدون أي سبب واضح. بفيديو اليوم راح نحكي بصراحة عن شيء اسمه الاكتئاب ما بعد الولادة. شو أسبابه؟ شو أعراضه؟ كيف فينا نعرف إذا طبيعي أو لازم نطلب المساعدة؟ تابعوا معي للآخر لأنه هالموضوع بيهم كل أم وكل عيلة. شو هو الاكتئاب بعد الولادة؟ أول شيء خلونا نوضح الفرق ما بين الكآبة العادية يلي بتصير بعد الولادة وما بين الاكتئاب الحقيقي. الكآبة العادية بعد الولادة واللي نسميها بيبي بلو، هذا بيصير تقريبا مع 70% من الأمهات. تحسي ببكاء فجأة، بتكوني حساسة زيادة، مزاجك مو ثابت، بس كل هذا بيروح لحاله خلال أسبوع أو أسبوعين بالكتير. بس لما الحزن يطول أكتر بيصير في تعب نفسي كبير وانفصال عن الطفل أو مشاعر قوية سلبية، ساعتها نحن ما عم نحكي عن شيء طبيعي، هذا ممكن يكون اكتئاب ما بعد الولادة. هلا خليني احكي لكم على الأعراض يلي لازم ننتبه لها. الحزن العميق يلي ما بيروح، نوبات البكاء من دون أي سبب، الشعور بالذنب أو إنه يراودك شعور إنك أم سيئة، شعور إنه ما عاد فيكي طاقة ولا رغبة تعملي أي شيء ولا حتى تهتمي بطفلك. النوم الكتير أو بالعكس ما في نوم بنوب، أكل زيادة أو فقدان شهية. أخطر الأعراض هي ظهور الأفكار السلبية، مثلا بدك تأذي نفسك أو حتى تأذي طفلك، هذا طبعا بيستدعي التدخل الفوري. مو ضروري يكون عندك كل الأعراض، بس إذا في أكثر من وحدة مستمرة فلازم ننتبه لها. راح أحكي لكم عن نسرين، وهي أم لأول مرة. بعد الولادة الكل كان متوقع إنها تكون مبسوطة متحمسة، بس هي كانت عم تبكي كل يوم وتخاف حتى تشيل طفلها. كانت تحس حالها ضعيفة ومقصرة وتفكر يمكن ابني يستاهل أم أحسن مني. ضلت ساكتة ما حكيت لحدا، بس بالأخير لما تعبت كتير راجعت أخصائية نفسية وبلشت علاج. شوي شوي رجعت نسرين ورجعت تحس إنها قادرة تكون أم منيحة. طيب شو بيخلي الاكتئاب بعد الولادة بيصير؟ بالحقيقة ما في سبب واحد، بس في عوامل بتزيد الاحتمالية، مثل التغيرات الكبيرة بالهرمونات بعد الولادة، قلة النوم والإرهاق الجسدي والنفسي، إذا كان في مشاكل أثناء الحمل أو في وجود ولادة صعبة، إذا ما في دعم من الزوج أو من الأهل، أو إذا الأم كان عندها اكتئاب أو قلق قبل الحمل. كل هالعوامل ممكن تتراكب على الأم وتضغط عليها لدرجة توصلها للاكتئاب. في كتير أمهات بيسألوا أنا تعبانة وبدي نام طول الوقت، بس يمكن هاد طبيعي يصير بعد الولادة، صح أو لا؟ الجواب: إذا المشاعر السلبية طولت أكثر من أسبوعين وصارت تأثر على علاقتك مع طفلك أو تأثر على حياتك اليومية، فهاد ما عاد طبيعي. وإذا في أفكار مؤذية أو شعور إنك مو قادرة تتحملي، لازم تحكي مع حدا فورا. وهلأ خلونا نحكي عن العلاج. بصراحة أهم خطوة بالعلاج إنك تحكي وما تسكتي. الاكتئاب بعد الولادة ما بيعني إنك فاشلة ولا إنك ضعيفة، بيعني إنك إنسانة وعم تمر بفترة صعبة شوي. العلاج ممكن يكون عبارة عن جلسات مع أخصائي نفسي، أو ممكن يضيف لك أدوية مضادة للاكتئاب، وفي منها أنواع طبعا مفيدة أثناء الرضاعة، وبيلزمك كمان دعم من عيلتك ومن زوجك، وانت تحتاجي كمان ساعات راحة ولو بسيطة. يلزمك نشاط خفيف مثل مشي أو طلعة شمة هواء. الأهم من كل شيء لا تعزلي حالك. الاكتئاب بعد الولادة مو نهاية العالم، إنما هو مرحلة وبتخلص، وإنتي مهما كان وضعك فيك تتغلبي عليها إذا طلبت المساعدة الصح. إذا حسيتي إنه هالكلام بيشبهك احكي ولو مرة واحدة، وإذا بتعرفي حدا ممكن يمر بهيك شي ابعتيله هالفيديو وكوني السند لإله. اشتركوا بالقناة وفعلوا الجرس ليوصلكم كل جديد. صحتكم النفسية مهمة وما لازم تهملوها.